السلام عليكم، c'est toujours معكم عمو جمال درويش العربي، نوفمبر 2025، من المدينة المنكوبة، من مدينة عين مليلة بالضبط، كيما centre ville، كيما علي بابا centre، وحنا حدا متوسطة مقدم عبد المجيد، مجاهد مقدم عبد المجيد. وهذه متوسطة خرجوا منها أجيال وأجيال وأجيال، أنا واحد منهم، الحمد لله قرينا فيها ونجحنا الحمد لله. يقول لي وراه المشكلة الشيخ؟ نقول لكم المشكلة ها هو صوت وصورة. يعني كما اليوم الأربعاء، الولاد يقراو يخرجوا الناس، هاي mouvement كاينه، يعني موش عيب وعار، حدا أقدم متوسطة في المدينة، مدرسة عتيقة كمتوسط مقدم عبد المجيد. يعني كي يخرج الولاد منا يبقى السؤال واش حيلقاو مع الدورة بعد، واش يلقاو؟ يعني تقابلهم قمامة عمومية، ومن في الطريق تاعهم ثاني ما عندي ما نحكي لك. ها كي يجيو خارجين من هنا ثاني واش يلقاو؟ يقول لي النظافة وعم النظافة، هاهم مساكن، هاك تشوف فيه بلا les gants، لا veste، لا والو، لا كبوسة لا والو. هاو في البرد هكا يجي وحده، واش راح يهز في هذا العرام تاع البعير هذا؟ هذا من البعير اللي راهم يخمجوا، مش العباد. السلام عليكم، أعوذ بالله من الخبث والخبائث.